Coucou les filles, salam alaikum. J'espère تكونوا كامل بخير كامل bien. Bon, c'est mon premier vidéo بناء على طلبكم. Enfin درته. موالفة نديرلكم لي لايف تو مي كل ما نكمل اللايف شعمل وحده ما تلحقش عليه ترسل لي مريم حنبك رسلي لي فوتو تاع برودوي كدا. مريم كيفاش درتي كدا قلت بوركوا با لا ما نديرش فيديو هكا يقعد لكم وتولوا له. بون ولا لقيت تفاعل ان شاء الله شاك فيديو نولي نديرها لكم. نعلمكم في حاجه باش ما يجيكمش طويل هكا وما تكرهوش. بون هذا خدمت فيه درته طويل بزاف وهضرت فيه بزاف مي فينالمون كي جيت في المونتاج ما لقيتش لو سون سي دوماج. غادي ندير بوسيبل تاعي باش نشرح لكم كيما شرحت في الفيديو وان شاء الله نلقى تفاعل. بون ما تنساوش جيم وكومونتير واي سؤال ولا اي حاجه جو سوي لا تخلي لي في لي كومونتير تحت ونولي ندير شاك فيديو نجاوب فيه على كالكو كومونتير. بون هذا هو اللوك فينال اللي راهي باغيه تشوف كيفاش خدمته ايطاب باغ ايطاب من الاول حتى التالي. تبعني next go. لي في تنقي لابو تاعك مليح بديماكيون. انا استعملت فينوس. دوزيام ايطاب لي في برايمر سماش بوكس فوتو فينيش ميور برايمر بور موا. منها برايمر ومنها يدراتي لابو. بون تابليكوه سيو ما تمسحوش شيرات. طابي طابي طاب بلاصة المسام خطوط الابتسامة. ابخي لي في استعملت هاد لاباليت تاع لي سورسي. استعملت الجيل الاول باش تبي حواجبي. بون لي في سي اوبليجي هاد الايطاب الاولى سي اوبليجي. بون الا راكي باغي يشدلك على جورني اللي قديريه صاري له كي اون باز تمشطيه باش يبانوا لك الخوا. بعد تدو لا كولور اللي توالمكم. بون انا ديت مارون فونسي وانا دي ناتور شيرات عندي حاجب مخصر على حاجب. بديت لكم بالحاجب مخصر هكا باش نوريلكم. ديري ان تخي من تحت الاولى بعد توصليه بالفوق ان تخي تاني توصليه بالزاويه التحتانيه وتبدي تعمري. بقي لي في استعملت اونتي سان باش نقي الرسمه اللي درتها. بون هاد الايطا فاش مليحه لي في اونكا او درتو ان ديفو حاجب درتوه كبير على حاجب غير بالبانسو الانتي سان تعاودو تريكتيفو وتموديفو الرسمه اللي درتوها. عاود استعملت لي في انتي سان الاول الاغيرل كوم اون باز بوبيير وزعتها بهاد البانسو توزع على كامل لا بوبيير تاعك هكا باش الالوان تبان غايه والقوه تاع الثبات تاعها تكون اكتر. بعد ستومبيتها ببيوتي بلندر ما تابليكي الانتيسان. انا استعملت بودر ليبر. نجميتي تستعملي اون باليت تكون فيها كولور بلون ولا بيج غير ابان هكا باش الانتيسان ما يخططلكش سورتو الاغل باسكو جاي ثقيل شويه. استعملت سالمون سات باليت جاكلين هيل من مورفي ديت كولور نوار. بانسو يكون بلا وتابليكي لا كولور تدي ابان ما تديش بزاف. توزعوا كامل اللون على الجفن المتحرك. طابي طابي ما تدمجيش. واللي عندها عيون مبطنة كيما انا تطلع بدرجة فوق كسرة العين باش توحي بلي عندها عين شوية كبيرة كيما راكم تشوفوا. تزيدي بالتدريج اللون حتى توصلي للدرجة اللي راكي باغيتها تاع اللون. بعد تدولي فيه كيما هاد البانسو تاع الدمج يكون ماشي كبير بزاف وماشي صغير بزاف.
قلت لكم هضرت بزاف غادي باش نبدا. بون هنا كنت نقول لكم البانسو ما تحكموش في من الفوق، حكموه من التحت باش يجيكم ساهل ويدكم تخفاف. باسكو الا حكمتوه من الفوق شغل تثبتوا اللون ماشي تدمجوه، تصيبوا روحكم ما خدمتوش الخدمه اللي راكم باغينها. كيما راكم تشوفوا تستومبو بيان الشكل دائري، تروحي وتجي تروحي وتجي وما تعيش، ما تكرهيش وما تفشليش، رايحه جايه رايحه جايه حتى تحكمي الدرجه اللي راكي باغيتها. بعد ما دمجت اللون الاسود ديت هذاك البانسو ونفس الباليت. بون هادو لي كولور لي تنجمو تستعملوهم سي فوتر شوا، نتوما تلعبوا بالالوان كيما تبغوا. انا ديت هاد اللون، بعد ستومبيت لا كولور لي ديتها على شكل دائري كيما راكم تشوفوا. سيو ما تستومبوش بشكل دائري كبير، يعني غي ابان باش اللون ما يتوزعش منكم ويخسر لكم اللوك. بعد تمسحيه وتعاودي تستومبيه بيان. فوالا بعد تدي ان اوتر بانسو يكون تاع دمش شويه كبير، تدي كولور كلير كيما هادي، ديريها تحت عظمه الحاجب كيما راكم تشوفوا لي في فابوبيغار على وجهي. بون سي بور سا توجور تبغي بدي بعينيك الاولى من بعد ابليكي لو فون دو تان. سينون الا ابليكيتي لو فون دو تان الاولى من بعد عادك بجيتي تخدمي العينين، توجور ديري بودر ليبر تحت عينك هكا باش كاع الا لفا بوبيغ طاح ولا بعد كي تمسحي البودر ليبر كلشي يطير معاه. بون مسحت كاع وجهي. ابري لي فوسيل، بون انا استعملت هدى بيوتي 5 دي نيميرو 26. ديت لي فوسيل تاوعي. بون غلطه الشيرات ما ديروهاش، ما تحكموش لي فوسيل من الكوا، الا كانوا مرخاص تسيبوا الشعر تاعه يطير. تحكموا لابواط كيما هاك، تقلعوا غير بشويه من الوسط حتى تشوفوا طاب لي فوسيل طاروا. تدي لاكول، انا استعمل ديو، تدو شويه تاع لاكول في اي حاجه عندكم، توزعوها بالطرف تاع اللقاط على كامل الرمش. ديروا كونتيتي صغيره شيرات باش تنشف لكم برخف، من بعد تخلوها كالكو سكوند تنشف قد ما تولي لينه باش غير تلصقوا لي فوسيل يشدوا لكم تمتم. راسكم مرفوع عينيكم من تحت، تبلاصوا الوسط من بعد لي كوان كيما راكم تشوفوا. طم لصقوا تمتم. تحكمي الغسيل الطرف تاع البانسو هذا يساعدكم شيرات باش تبلاصوا لي فوسيل مع لي سيل دوريجين تاعكم. بعد ما بلاصيت لي فوسيل ديت ان كريون بلون درته تحت عيني باش يعطي شويه، باش تبان العين شويه واسعه. بون سي فوتر شوا لي في اللي تبغي تكحل تكحل. بون انا ديجا ني دايره سموكي ونزيد نكحل شويه يبان تبان العين شويه صغيره. جو بريفير ان كريون بلون هكا توسع العين كيما راكم تشوفوا. فوالا بعد نجو تحت العين شيرات كيما ابليكيتو لي كولور الفوق تابليكوهم من تحت. وانا ديت هاد البانسو هاد الكولور تابليكيها من تحت وما تدمجيش، غير تحطي كيما راكم تشوفوا. ديت ان دوطخ بانسو كيما راكم تشوفوا، تدي دوزيام كولور
تعاودي كيما درتي الاولى تابليكيها تحت العين، تعاودي تابليكيها وما تدمجيش كيما قلت لك، تحطي فوالا. من بعد اللي فيه تعاودوا تدو البانسو غير اللي خدمتو به النوار الاول البلا، مي ما تعاودوش تدو اللون، غير بيه تسطومبو، بيسكو النوار يجي شويه فونسي، يجي قاوي كشغل، غير بلي باقي في البانسو تسطومبو بيه كيما راكم تشوفوا. فوالا. ابخي ديت الفون دو تان، استعملت كيكو منها فون دو تان منها كوريكتور، تنجمي ميم تستعمليه قبل اي فون دو تان ديريه كوم كوريكتور. وزعته على كامل الوجه. ابخي حكمت بيوتي بلندر، ما تنسوش لي في تشمخوها افون ما تستعملوها، من بعد تحكموا اون سيرفييت تنشفوها بيها وتوليك شغل منديه، تما سي بون تنجمو تخدموا بها، توزعوا كامل على الوجه رقبه ما تنسوهاش. بون لي في هاد لو فون دو تان كيكو ما نوصيش بيه اللي عندها لابو تاعها ساش، ايفيتيه ماكسيموم باسكو جاي ثقيل شويه وما يجيهاش. كيما راكم تشوفوا توزعوها كامل على الوجه. ابخي لو فون دو تان شيرات ديت هاد الانتي سيرم الاغل درجه تاعي كريمي بيج، ابليكيته بلاصه لي سير وديريه في بلايص اللي تركي باغي تكون فيهم اضاءه. من بعد ديت هاد لا باليت تاع كونتور باش نحدد بيها ملامح الوجه. من بعد تجي كونتور الانف. بون لي في الكونتور تاع الانف جامي ما يبدا من عند الحاجب، توجور يبدا من عند عظمه الانف. بون جو سي با علاه دي فوا نشوف شي ناس يبدوهم من الحاجب يبدا الانف يبدا من على العظمه اللي ما بين العين. كونتور الفم باش نفخو شويه شوارب ببوتوكس. تحكمي بيوتي بلاندر تستومبي بيان لو طرافاي اللي درتيه. بعد ما تكملي الكونتور حكمت بانسو كيما هذا، انا ديت نفس لا باليت اللي خدمت بها من الاول، تختاري اي كولور بغيتيها اونتر هادو لي دو. بون انا ديت هاد لا كولور، تعاودي تدمجي اللون اللي راه تحت العين باش ما يبانش محدد، بيسكو درتي الانتي سيرم درتي الفون دو تان ما يبانش الخط تاعه. بعد ما تدمجي الالوان اللي حطيتيها تحت العين تدي بانسو كيما هذا، تدي لون يكون فيه لمعه، انا ديت هذا اللون. ولي ما تبغيش تدي فار بوبيير تنجم تدي هايلايتر تابليكيه تحت الحاجب كما راكم تشوفوا باش يوحي بلي عندك شويه اتساع بين الحاجب والخدمه اللي خدمتيها. وعاد مدمع العين. استعملت لوس باودر بورجوا، انا نابليكيها افيك بيوتي بلندر بور موا سي ميو، مي فوتر شوا الا بغيتي تستعمليها افيك بانسو كيما تبغي. تابليكيها على كامل المناطق اللي درتي فيهم الانتي سير، تبتي بيهم كما راكم تشوفوا. لوس باودر اللي فيه سات ايتاب مهمه باش الانتي سير ما يخططلكش. من بعد تدي بانسو كيما هذا تعاودي طاب تقلعيها، ابخي تبتي باقي الوجه كما راكم تشوفوا. من بعد ديت باليت برونزر باش نعاود ندفي شويه اللوك. ديت 7 كولور افيك سو بانسو، تابليكيها فوق الكونتور بلايص اللي درتي فيهم الكونتور. بون لي في اللي ما تعرفش تابليكي افيك باليت كريم تنجم تيفيتي هذيك الايطاب وتستخدم غير برونزر، يعطيك لوك دافي ويجيك براتيك وسهل.
فوالا كيما راكم تشوفوا. من بعد ديت تفرجوا. بون انا اختاريت لون كلير شويه بيسكو راني دايره سموكي. بون شيرات غادي نوري لكم استيس باش تكبروا شواربكم فاسيل. تدو بانسو كيما هاك ديروه. بون سا ديبون فو ليفر اللي تكون شواربها كبار تدي بانسو كبير تدراسي شواربك من تحت. فوالا من بعد تقلعي البانسو طاب توصلي الاطراف اي فوالا. ابخي روج على ليفر بون انا غادي ندي كولور نموت على الكولور مارون فونسي نكليرسيها بهاد لا كولور. والروج على ليفر لي في سي فوتر شوا. ما كانش من هذيك تاع تكوني دايره كولور فونسي في عينيك ديري كلير في شواربك، ما كانش منها. روج على ليفر اذواق، كل وحده واللوك تاعها، كل وحده واش تبغي، كل وحده واش يجي عليها، دونك يتبقى عندكم. بون ابليكيته فوالا بعد نكليرسيه بهاد لا كولور. كيما راكم تشوفوا بعد على فان بون الهايلايتر اللي فيه بون ديت هاد لا كولور. هاد الهايلايتر شريت هبال بيغمونطاسيون تاعه سيليما و جو سي با لا نبغي الهايلايتر في الشتا. في الصيف ما نبغيش نديره، ما تفرقيش بينه الا راكي عرقانه ولا هايلايت كيما راكم تشوفوا اي فوالا. فيكساتور بون لي في هاد الايطاب مهمه مهمه مهمه. الا راكي باغيه الماكياج يشد لك توت لا جورني اوبليجي فيكساتور كيما راكم تشوفوا. اوه انعاش. اللي فيه جيسبر يكون عجبكم، جيسبر كنت خفيفه عليكم. بون ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه. من وعدكم ان شاء الله بربي بروشان فيديو يكون بريسيزي اكثر وفيه شرح اكثر. واللي عندها اي سؤال ولا تخلي لي في كومنتير. وما تنسوش تتفاعلوا في القناه وبارطاج وكاع. نتلاقوا بروشان فيديو ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم. بيزو.